بسم الله. السلام عليكم خوتي المشاهدين، كيف نتوما؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الظروف يا ربي، وعواشركم مبروكه. خارج ارض الوطن، كنتمنى يكون سيدنا رمضان خرج علينا بالصحة ويتقبل الله الصيام ديالنا والاعمال والقيام. تقبل الله صيامنا وصيامكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا اليوم ان شاء الله يا ربي ربما يكون اليوم اخر نهار في رمضان. انا واحد جاره ولكن من العائلة جات عندي، قالت لي رشيده تصايبي شوية الحلوى، قلت لها مرحبا على الراس والعين، ولكن اليوم اخر في رمضان. انا غادي نشوف جارتي مسكينه التقضيه ديالها فين هي. ايوا دابا غادي نشوف شنو دارت داكشي، قالت لي داكشي اللي صايب لك صايب لي به. دابا غادي نشوف شنو غادي نصاوب لها، غادي نشوف شنو جابت. بسم الله. جابت البيض، هي عندها الطحين والكوك واقيلا. ايوا هذا حتى هو الطحين. ايوا مسكينه نصايب لها داكشي اللي قديت عليه وصافي. هنايا جابت الزيت وجابت confiture وجابت الكاكاو وجابت السكر. ايوا مسكينه على قد الحال وصافي. هنايا الخمارات عندها ناعقه، خصها الخمارات بيضين ال vanille غادي نعملهم لها من عندي. ايوا نعملوا على بركة الله ونبداو. هي جابت 12 البيضات، غنعمل لها كل عجنه فيها 6 البيض. هنا نعمل لها جوج شكالات. هنا غادي نعمل لها على حسب هاد المقادير اللي جابت، غنعمل لها حلوة محبوبه الجماهير ديال الكوك، فنده في الكوك، ونعمل لها الحلوة الطبقات على حسب هادشي اللي جابت. حتى هي قالت لي داكشي اللي عملتي لي انتي عملوا لي، داكشي اللي عيدي يكفى عملوا لي. انا نصايبو لها دابا. بسم الله على بركة الله. بسم الله. باش ما تجيش حلوة بزاف لحقاش عاد نعملوها في ال confiture. هادو ال vanille واقيلا نساتهم. بسم الله. الحلوة هذه اقتصادية وسهلة، واي واحد درويش ولا ما عندوش يعملها يفرح بها وليداتو، يعملها في قبيلة العيد ان شاء الله يا ربي، يفرح بها وليداتو سواء ما عنده ولا ما عندوش، ما فيهاش شي تكاليف بزاف. والحلوه شباعيه حتى هي يا تبارك الله. في هاد عمر العيد. هيا وليد غادي نخرجوا من النار ثلاثة الشكيلات اولا جوج، ثلاثة. هادي عاوتاني مفلحه في سنيده غليظة، عاوتاني كتجي مزيانه، كتجي واعرة، كتجي واعرة. الحق سنيده خصها تكون غليظة، ماشي ديك السنيده دقيقة باش كتبقى ديك الحبيبات ديالها هيدا تبين. دابا غادي ندوزو عاوتاني للحليوه الثانية. لا الصلاة على النبي. بسم الله. هنايا الحليوه الثانية نفس المقادير اللي عملت في الحلوة الاولى. دابا هذه غنعملها بالطبقات. دابا هي قسمت على هذه غنقسمها على جوج، وهذه المهم غنقسمها على ثلاثة. هي نزيدها شوية د الطحين، الاخرى غادي نعمل لها الكاوبي. جيب لي وليد شي معلقه. المهم اخوتي الحلوة ديالنا هي هذه اللي صيبت الجار ديالنا المراة اللي من العائلة بصحتها وبراحتها. حلوة في المتناول الجميع وبسيطة، ولا بغيتي تنوع فيها راه تعيد تبدع فيها وتنوع. هذه عملتها بسنيده، هي جات زويونه مفلحه، وهذه مفنده بالكوك اللي كيقول لها ريشبوند. والحلوه ديال الطبقات هشيشه جات ناضيه وغزاله تبارك الله بصحتها وراحتها. وعيدكم مبارك سعيد. بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو للجميع يا ربي. يلا بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم. ودابا لا نديها لا هي دعمنا في السطوله ديالها ولا دعمنا فين ما بغات. يلا بسلامه عليكم وعيد مبارك سعيد.